اسالك على نتائج انتخابات الاتحاد. نعم. اذا خسر درجال بالانتخابات، تنصح باستمراره مع المنتخب الوطني في كأس العالم؟ هو ما يقبلها، هو ما على يقبل. نفسه ما اعتقد. كابتن عدنان درجال متاكد، انا اعرف شخصية عدنان. كابتن ابو حيدر لو لا سامح الله ما صاعد المنتخب العراقي، انا متاكد 100% يقدم استقالته، 1,000,000%. انا هذا يعني هذا تفكيري المتواضع. هسه سالوه وشوفوا، بس الله سبحانه وتعالى زين عاين له وعاين للعراقيين، فصعدنا. صعدنا. انا اقول الان اقيمت الانتخابات، تمام، وفي حال لم ينجح درجال بالرئاسه، تنصح ببقائه مع المنتخب الوطني يروح للمونديال يكمل المسيرة؟ انا بالنسبة لي انصح به، انصح ببقائه. ببقائه. ليش؟ مشرف للمنتخب. كابتن عدنان شخصية راقية جدا ويظل محترم مهما الظروف اللي يمر عليه. يدخل انتخابات ولا سامح الله ما يفوز، يبقى عدنان درجال. الثروة الوطنية، اللاعب، لاعب المنتخب، كابتن منتخب العراق، بطل الخليج، هو اللي صعد كأس العالم كلاعب وكرئيس اتحاد. وبنفس الشيء كابتن يونس محمود هم نفس الشيء، هم شخصية محترمة. الكابتن اياد بنيان. لو لك صوت تنتخب منو منهم؟ شوف هسه انا انتخب عدنان او يونس او اياد بنيان، ما يعني ما بي ضرورة اذا قلت او ما قلت، لكن شنو ابو حسين؟ حتى الناس تعرف موقفك. انا بالنسبة لي كرياضه انا داعم لكل شخص يجي يخدم البلد.